السلام عليكم شباب، اهلا بيكم في حلقة جديدة على قناة ريزولف بالعربي. في الحلقة دي هنشرح ازاي هنعمل الفيديو ده. الحلقة هتكون طويلة شوية لاني هشرح كل حاجة بالتفصيل. هنشرح ازاي نعمل الافكت ده، ازاي نفصل الراس عن الجسم، ازاي نعمل حركة البق ده، انيميشن البق ده، واهم حاجة او حاجة مهمة جدا، ازاي نعمل تكتشر على اسمه ايه، على الدروب شادو. يعني ده دروب شادو، احنا جايبين الالفا بتاعته، الالفا تشانل، وحاطين عليها تكتشر. فنيجي في البداية هنجيب الفيوجن كومبوزيشن بتاعتنا، هنخش على صفحة الفيوجن. هي دي النوت تري بتاعتنا، ده اللي احنا عاملينه كله عشان نطلع المشهد ده. كنترول ايه وهنمسح النوت تري. هنجيب الباك جراوند بتاعتنا، هنجيب ميديا اوت بدل اللي مسحناها، وهنوصل الباك جراوند في الميديا اوت. طبعا علشان في البداية نعمل الفيوجن بيج بالشكل ده، ورك سبيس، لاي اوت بريسيت، انت هتلاقيها عندك ديفولت اللي هي دي. انا هخليها ميد فلو او ميد فلو فيرتيكال علشان تبقى معايا بالشكل ده، الفيديو اللي بالطول يظهر معاك كده. تاني حاجة هحتاجها، ودي الحاجة الوحيدة او شبه الوحيدة بجانب التكتشر اللي هتحتاجها من بره البرنامج، هي صورة دونالد ترامب. ودي طبعا جايبينها من شات جي بي تي. اف 2 على النود وهنسميها ترامب. بعد كده هنوصل الصورة على الباك جراوند، بقت معانا الصورة فوق الباك جراوند. حاجة لازم ناخد بالنا منها وهي ان ابعاد الباك جراوند بتاعتنا 1080 في 1920، ابعاد الصورة 1024 في 1024، طبعا مختلفين، وده لازما ناخد بالنا منه في الحسبان. يعني هنيجي اول حاجه هنبدا نعملها ان احنا هنفصل الراس عن الجسم. تعالوا نغير لون الباك جراوند دي للون ده مثلا عشان نكون شايفين. هحتاج بوليجون، هعكس البوليجون عشان اشوف، وهبدا احدد الراس بتاعه الشخصيه بتاعتي. هسيب مساحه كده عشان الخط الاسود ده. طبعا الفيديو ده يا جدعان هيكون طويل شويه، مش عارف مدته هتكون قد ايه، نص ساعه مثلا ولا حاجه، علشان انا هشرح بالتفصيل يعني وهوريكم خطوات. طبعا الافكت ده كان عامله فان موشن، قناة فان موشن على افتر افكت. انا ما شفتش الصراحة هو عمله ازاي على افتر افكت، انا شفت الافكت الصراحة وقلت انفذه على دافينشي او على الفيوجن بخبرتي في فيوجن يعني. من غير ما اشوف هو عامل ازاي على افتر افكت، لان احنا برضو في حاجات بتشوف هم عملوها ازاي على افتر افكت تستخدموا ايه، ونبدأ نستخدم الحاجات اللي بتدينا نفس التأثير على فيوجن. لكن أنا عملته بخبرتي في الاول من غير ما اشوف هو عمله ازاي. طبعا الافكت بيطلع مختلف شوية عنه، لان زي ما قلت لكم انتوا تقدروا تشوفوا هو عمله ازاي بالظبط ونعمله على فيوجن. كده انا فصلت الراس عن الجسم بالشكل ده. ده الجسم. كليك يمين على F2 على البوليجون، هسميه بادي، هاخدهم كده كاترال سي، كاترال في، كنترول عشان في ناس بتقول لك اسمها كنترول، ما علينا. وهاجي على دي هسميها كده هيد، وهاجي اعكس البوليجون انفيرت. كده بقى معايا الراس، وكده بقى معايا البادي. تمام تمام. وادي الراس فوق البادي. حاجة كمان لازم أنا اعملها، هي ان انا اعمل الراس ديت، اعمل منها باك جراوند سودا بنفس الشكل بتاعها، علشان لما اجي افصل البق واجي احركه، الباك جراوند السودا هي اللي تظهر تحت الراس. زي كده. تعالوا مثلا كده، لما بفتح البق باك جراوند سودا هي اللي بتظهر، مش الشفافية بتاعة الصورة، مش الباك جراوند دي. هحتاج ان انا اعمل نسخة منها كده واعمل لها اخليها كباك جراوند سودا. انا هستخدم بيت ماب، هوصل الراس دي كده في البيت ماب. كده بقى معايا ماسك من الصورة دي. هاجي اضيف باك جراوند، هعمل لها ماسك باستخدام البيت ماب بالشكل ده. طبعا لازم اوصل بقى ايه، الباك جراوند دي بالبيت ماب دي، اوصلها هنا كده بحيث ان هي تكون بقت كده موجودة تحت الصورة بتاعتي. لأن لو قريت النوت تري بتاعتي دي، الميرج موجودة فوق ديت، أول حاجة موجودة تحت خالص دي، لأن هي الباك جراوند. دي اللي هو البادي، موجود فوقه الباك جراوند السودا، موجود فوقه صورة الراس. طيب بعد كده محتاج إن أنا أعمل البق لوحده. هاجي على الصورة دي كده بتاعة الراس، هضيف ماسك تاني فوق الماسك بتاع الراس اللي أنا خدت منه راس دونالد ترامب. هابدأ أعمل كده، أحدد اسمه إيه، البق اللي أنا عايزه يتحرك بالشكل ده. يستحسن أجيب تنايات البق دي عشان لما أجي
أعمل animation وأفتح البُق يبقى البتاع واقعي يعني شوية أو شكله أحسن. هاجي أعرض كده اسمه إيه، الألفة بتاعتي. أنا كده معايا تحديد البُق، كده معايا تحديد الراس، الاتنين فوق بعض بالشكل ده. عايز أفصل التحديد ده عن التحديد ده، بما إن ده اللي في الآخر أو ده التاني يعني. هاجي هنا أخلّي دي subtract، كده هو فصل لي البُق عن الراس، لكن هو كده خافي البُق بالشكل ده. ده كده معايا برضه نفس الكلام، لإن هي واخدة، أنا واخد الoutput أو الsource بتاع الbitmap من هنا. هاحتاج أجيب الpolygon ده control C وأجيبه برضه هنا control V بعد الbitmap، وآجي أخلّيه add، هيكمّل لي الدنيا بالشكل ده كده. دلوقتي عندنا مشكلة إن الpolygon لمّا اتحط هنا شكله اتغيّر، يعني الpolygon كده لوحده تمام، تحديده تمام، لمّا آجي أعرضه هنا بتلاقيه شكله متغيّر. ليه؟ لإن أبعاد الbackground دي اللي أنا عامل لها mask غير أبعاد الصورة دي، غير أبعاد الbitmap، لإن أبعاد الbitmap جاية من الصورة فأبعادها 1024 في 1024. أبعاد الpolygon ده برضه نفس الكلام، أبعاد الbackground مختلفة عنهم، فأنا لازمًا أخلّي كلّهم نفس الأبعاد. هاجي على الbackground وآجي على الimage أشيل auto resolution وأكتب أبعاد الصورة بتاعتي بقى اللي أنا شغّال عليها 1024 في 1024. لازمًا تشيل الauto resolution الأول عشان يرضى يكتب معاك. كده الماسك بتاعي بقى تمام، مكانه مضبوط، الbitmap مكانها مضبوط، كل حاجة مكانها مضبوط، وكده بقت معايا الصورة متفرّغة من البُق، وكده بقى معايا نفس الكلام لكن باللون الأسود تحت الراس. هاجي على دول كده control C control V أعمل لهم merge كده فوقها، هيبقى معايا كده الموضوع بالشكل ده. هاجي أشيل الماسك ده، كده بقى معايا البُق لوحده. ده ماسك البُق، ممكن نغيّر اسمه F2 نخلّيه mouse. تعالوا نشيل ده علشان لو غيّرنا أي حاجة من هنا ما تتغيّرش معانا، ويستحسن إن إحنا نعملهم كinstance، ننسخهم كinstance عشان لو غيّرنا حاجة تتغيّر برضه في نفس الموضوع يعني. كده أنا بقى معايا البُق لوحده، ومعايا هنا ده الراس من غير البُق ومن غير الجسم، دي الراس لوحدها لكن سودا، وده الجسم. أظن كده الأمور واضحة معاكم وترتيب الصور واضح معاكم. هاجي أضيف transform وأبدأ بقى أتحكم في حركة البُق. الpivot point دي النقطة اللي الحركة بتبدأ منها، بمعنى إن أنا لو الpivot point هنا جيت لفيت الأنجل هتلاقي شوف البُق بيلف منين؟ من هنا. لو غيّرتها خليتها هنا وجيت لفيت كده، شوف البُق بقى يلف منين؟ من هنا. هي دي فايدة الpivot point. هابدأ بقى أتحكم في البُق بالشكل ده من خلال الcenter، ودي الtransform اللي أنا هاتحكم فيها في حركة البُق. كده ترامب بيتكلم، أظن كده الدنيا تمام. كده فهمنا وعرفنا إزاي هنحرك بُق ترامب. هنيجي عند أول فريم key frame هنا، هنرجعها كده key frame بعد حوالي 5 فريم، ننزل بُق ترامب كده، بعد كمان 5 فريم هنطلع بُق ترامب مكانه. هنيجي على الspline هندوس كده control A وندوس حرف الS. ممكن نيجي هنا ندوس حرف الF علشان نخلي بُقه يثبت شوية تحت، هيبقى معانا الأنيميشن كده. بُص، ماشي كده بيتحرك. طبعًا هاجي علشان أنسخ الحركة دي، هافتح صفحة الkey frame zoom to fit بالشكل ده كده، أحدد دول كده وأنا دايس على الcontrol أسحبهم كده، الحركة اتنسخت معايا. نفس الكلام، أنا دايس على control هاسحبهم كده، الحركة هتتنسخ معاك، هتبقى معاك الحركة بالشكل ده. كده كررنا الحركة بكل سهولة، وأنت دايس على control بتحدد الkey فريمات وتسحبها كده، يعمل لك duplicate منها يعني. كده عملنا animation البُق. محتاجين نعمل animation الراس، هنجيب transform تانية هنحطها بقى على إيه الtransform دي؟ على الأسود اللي موجود تحت، Ctrl C Ctrl Shift V علشان لمّا نحرك واحدة التانية تتحرك برضه نفس الحركة، وهنوصّلها هنا على الراس من غير البُق. Ctrl Shift V تاني وهنوصّل دي هنا على البُق لوحده. هنيجي نعمل rotation. بُص، راس دونالد ترامب بتتحرك وفي نفس الوقت البُق بيتكلم. هنعمل reset للأنجل، الpivot point هنحطها هنا عند اللُغد بتاعه هنا، هننزّل راسه شوية كده، حاسسها هتكون أحسن، ونلف الأنجل تِك، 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 تِك. طبعًا
هنعمل key frame نخلّيها هنا، نيجي مثلًا عند frame 20 نخلّيها بقت هنا، frame 40 نرجّعها هنا، نفتح كده نحدد واحدة بس عادي control A طبعًا هي معمول لها smooth لوحدها، كنا شرحنا الموضوع ده إزاي تخلّي الspline بتاعك يبقى smooth أوتوماتيك يعني، هنخلّيها مثلًا كده، طبعًا الجراف ده أنت هتتحكم فيه زي ما أنت عايز، هتبقى معاك بالشكل ده، هنيجي برضه على الkey frame بالشكل ده كده، هنحدد وإحنا دايسين على control ونسحب بالشكل ده كده، ونسحب بالشكل ده كده، تبقى معانا الأنيميشن أو الحركة بالشكل ده وي، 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 الله عليك يا دونالد ترامب، ربنا ياخدك، ماشي كده بقى معانا الأنيميشن اللي إحنا عايزينه، لو عايزين اسمه إيه، الإيد دي لمّا الراس تلِف كده الإيد دي تبقى فوق الراس، هنعمل إيه؟ فأنا سامع حد بيقول لي هنجيب الbody control C control V ونعمل له merge فوق هنا كده ونحدد فيه الجزء بتاع الإيد بس، يعني كده معانا الإيد والbody موجودين فوقهم برضه، هنحدد الجزء بتاع الإيد بس اللي هي الحتّة دي بالشكل ده كده ونقفل كده ونيجي نعمل لها subtract ونعمل invert هتبقى معانا الإيد فوقهم، يعني دي الإيد بس، بُص دي الإيد بس، لإن الأبيض ده ممكن نشيل ده حتى يعني، إحنا ممكن نشيل دي ونيجي نعمل invert لإن الإيد بس لوحدها اللي إحنا عايزينها، هنلاقي إن الراس والبُق بُصّوا بقوا موجودين، يعني إحنا لو جينا على دي كده عملناها كده بُص، الإيد بقت موجودة فوق لمّا بتنزل هنا أهي، دي الإيد أهي، هي ديّة حلاوة دافنشي يعني الموضوع كلّه بيبقى معاك بسهولة وكل حاجة واضحة قدّامك، لو أنت مش فاهم اللي بنعمله ده أو لسه بتواجه الصعوبة، ففي كورس في شهر 8 آخر ميعاد للتسجيل يوم 1/8 حوالي بعد 3 أيام من ميعاد نزول الفيديو ده، تقدر تسجل فيه تبعت لي على الإنستجرام عشان تشوف طريقة التسجيل ورسوم التسجيل، هاعلّمك كل حاجة واحدة واحدة يعني في دافنشي. طيب أنا خلّصت دلوقتي الأنيميشن والجسم وكل حاجة، هاحددهم كده Ctrl G عشان أعملهم جروب، كده بقى معايا جروب، طبعًا لمّا أحتاج أعدّل أي حاجة هافتح كده وأعدّلها بكل سهولة بالشكل ده، بقى معايا الأنيميشن فوق الbackground. علشان أعمل الeffect بتاعي هاحتاج node اسمها erode dilate الnode ديّة وظيفتها إن هي لمّا أوصّل فيها أي حاجة كده مثلًا آآ بُص كده لمّا أعمل زيادة في الamount هي ممكن تدّيك الeffect الجميل ده، اللي هو الblurry glow ده مش عارف، بس effect جميل جدًا ممكن تعملوا بيها، لكن لمّا آجي أطفّي الRGB عايزها تتحكم بس على الألفا وآجي أكبّر كده بُص وأصغّر كده بُص، هتلاقيها بتتحكم في الألفا بتاعة الحاجة اللي أنا موصّلها فيها الbackground بتاعتها، سواء تكبّرها سواء تصغّرها، فأنا هاكبّرها كده مثلًا 0.0.9 بقت معايا بالشكل بالشكل ده، فكده أنا عرفت أنا هاعمل الeffect إزاي، عايز بقى أدّي لون للerode dilate background هاعمل mask باستخدام الerode dilate طبعًا يستحسن إن إحنا نصغّرها شوية بالشكل ده، وهاجي أعمل لها merge تحت، يعني ده فوق، ده تحت بالشكل ده، لو جيت عرضت دي هتلاقي الstroke بتاعي بقى بالشكل ده، طبعًا الحتت اللي بايظة دي أو الحتت دي بسبب إن الصورة بتاعتي عليها هنا اسمها إيه، اللي هي البتاعة دي، عليها ظِل على الرجل بتاعته، فهيبوظ لي الأحرف بتاعة اسمها إيه، الerode dilate بالشكل ده، لإن هو بيعمل لكل حاجة، ممكن تعملها بmask عادي من هنا لو جِبت mask عملتها كده invert تقصّها كده ماشي بالشكل ده، هنقص الجزء ده shift وO عشان نقفل الselection بُصّوا إحنا عملنا selection وإحنا كنا واقفين على الbackground أبعادها 1080 في 1920 والmask ده متوصّل في الerode dilate اللي أبعادها 1024 في 1024 هتلاقي هنا مكان الmask متغيّر، هتلاقي هنا مكان الmask زي ما إحنا عاملين، فالحاجة اللي هنعمل لها mask يستحسن نكون واقفين عليها، دي طبعًا كويس إن أنا عملت الموضوع ده، نعمل reset ندوس invert نبدأ نحدد، كويس إن أنا غلطت الغلطة دي علشان أورّيكم التصليح بتاعها أو إيه سببها، مش عارف طريقة الشرح الهادية دي هل هتكون مفيدة والّا الناس هتحبها والّا لأ، يا ريت تقولوا لي في الكومنتات نكمّل على الأسلوب ده والّا لأ، لو جينا عرضنا كده هتلاقي إن الأبعاد اللي أنا قُلت لك عليها اختفت، لو جيت لغيت الpolygon بُص بقت معايا بالشكل ده، ممكن نفعّل ونزوّد soft edge حاجة بسيطة مثلًا تبقى كده، لكن ده مش هيأثّر معانا جامد يعني، هي دي برضه حركة أو حاجة قُلت أورّيها لكم. بعد كده طبعًا الstroke اللي إحنا عملناه ده
الباك جراوند بتاعته نغير لونها، نخليه مثلا احمر، نختار اي لون احنا عايزينه، مثلا اللون ده. عايزين بقى نعمل واحدة تانية بيضة، كنترول سي كنترول في، تمام كده. وهنوصل نفس ما احنا موصلين. ممكن نيجي على الباك جراوند دي نوصلها في الايرود دايليت بالشكل ده، ونوصل باك جراوند هنا كده، هيبقى معانا نفس الكلام. هنيجي على الباك جراوند دي نخلي لونها ابيض. فبص كده احنا معانا الابيض الكبير ده تحت خالص، فوقيه البرتقاني الاصغر منه. فلو جينا عرضناهم هنلاقيهم بقوا بالشكل ده، فوقيهم صورة دونالد ترامب. اظن كده الافكت واضح معاك بشكل كبير جدا. كنترول سي، ده طبعا ابيض، هناخد بقى دي كده كنترول سي عشان ما نغيرش اللون، ونوصل كده ونعمل ميرج كده. بص، وهنيجي ناخد بقى الابيض كنترول سي كنترول في، ونوصل كده ونيجي كده. يعني انت زي ما انت عايز تقدر بقى تعمل. في حاجة في الايرود دايليت نسيت اقولها لكم، حاجة عندنا الفلتر، عندنا بوكس لينير جاشيان سيركل. لينير هتعمل لك البلور ده، جاشيان هتعمل لك برضو بلور، لكن اطرافه يعني مش هتكون حادة شوية. سيركل هتعمل لك ستروك، الحواف بتاعته دائرية. بوكس هتعمل لك الحواف تحسها مربعة كده اكتر. يعني هي دي الفلترز اللي عندنا. ممكن نخليها سيركل، يعني ودي نخليها سيركل، ودي نخليها سيركل، ودي نخليها سيركل. ونزود بقى البلور اماونت، او نزود الايرود اماونت دي كده شوية شوية شوية. تمام تمام. هنبدأ بقى نكرر الموضوع ده. أنا مش هكرره، أنا هزود مثلا ديت أخليها 8، ودي هخليها برضو 8. هاخد كده كوبي بيست بيست بيست. ممكن أزود ديت أكتر من 8، يعني أنا ممكن أخلي دي 9 بالشكل ده كده، أزودها. ودي أزودها كده 0.09. كنترول سي كده، كنترول سي كنترول في كنترول في. طيب دلوقتي لما زودت ظهر معايا الحاجات دي. الحاجات ديت يستحسن اشيلها من القرود دي، الماسكات دي، عشان ما يظهرش معايا العلامة دي. ممكن اشيل دي برضو، يعني اسيب دي كده حلوة قوي. اول القرود دي اقللها شوية كده، هيبقى معايا الافكت كده. ممكن اجيب كمان واحدة اوصل دي كده، او اوصل الباك جراوند عادي خالص، اي واحدة مش هتفرق بالشكل ده. دي اخلي اللون بتاعها برتقاني نفس اللون ده وكده، كنترول في، واوصل كده. ودي اخلي اللون بتاعها ابيض. ده الافكت معانا، يعني ده اللي احنا عملناه. هو الموضوع كله عبارة عن ايرود دايليت في ميرش عشان نزود الاطراف، والميرش نديها اللون بتاعنا. هو ده الافكت اللي احنا عملناه. بص يعني جميل جدا جدا جدا، افكت جميل جدا جدا. بعد كده هنحتاج ان احنا نعمل تكتشر، ونعمل زي ما قلت لكم، ندي الصورة بتاعتنا دي دروب شادو، اللي هو الجروب بتاعنا ده هنديله دروب شادو. لكن هنا كده، لان لما نوصله هنا القرود بيأثر على الدروب شادو، لانه كده القرود طالع من الدروب شادو. احنا هنخلي الدروب شادو على الجروب لوحده بالشكل ده. لو نزود السترينز هنلاقي الدروب شادو ظهر هنا. نلف الانجل شوية ونخفف البلور بتاعنا شوية بالشكل ده كده. اظن كده واضح معانا الدروب شادو. عايزين بقى نديله تكتشر. السؤال ده كنت سألته على الانستجرام، ناس كتير معرفتش، واللي رد عليا كانت الطريقة غلط. عشان اعمل تكتشر للدروب شادو محتاج اعزل الالفا بتاعت الدروب شادو عن الالفا بتاعت الصورة دي. هعملها بنود اسمها مات كنترول، تحكم لي في المات بتاع الصور بكل بساطة جدا. هجيب الدروب شادو، الصورة بالدروب شادو، هوصلهم في الباك جراوند، هعرض المات كنترول. دي الصورة بتاعتي، تمام. دي الصورة الأصلية بتاعتي. عايز أعزل المات بتاع دونالد ترامب. هاجي على الجروب، كليك يمين وأنا بسحب هيظهر لي بتاع دي. هختار جاربج مات كده، عزل لي اسمه ايه، الألفا من هنا. الألفا اللي طالعة من هنا عزلها لي على الألفا دي. لو مش فاهم الحاجات دي، في كورس احنا عاملينه عشان تفهم الحاجات دي بكل سهولة. هاجي بقى اتحكم من هنا بالسلايدر ده في شدة او حدة الحاجات اللي انا عايزها تحصل. وبرضو من الجاربج مات هتحكم برضو من هنا بالشكل ده. نقلل دي شوية عشان في شعر هنا عايزينه يختفي. ممكن ندي سنة بلور بسيطة هتظهر لنا الدروب شادو. لكن اظن كده الدنيا تمام. بقى معانا الدروب شادو لوحده. ده كده دروب شادو لوحده. هنجيب التكتشر، نجيب اي تكتشر اللي هو ده، نوصل المات كنترول في التكتشر. التكتشر ظهر معانا في الالفا شانل اللي احنا فصلناها. نعمل لها ميرج فوق الدروب شادو. تعالي يا حاجة بالشكل ده. بقى معانا دونالد ترامب.
الشادو بتاعه واخد التكتشر. من خلال الميرج دي اقدر اتحكم في التكتشر، اقلل البلند بتاعه شويه. ممكن اجي هنا بعد دي اديله مثلا لو انا عايز الونه، اديله color corrector، اعلي saturation. طبعا هو ابيض واسود مش هيحصل حاجه. اعلي contrast، الجين اقلله. بص اغير لونه يعني، انت وراحتك تقدر تتحكم في البتاع ده براحتك. احلى حاجه في فيوجن معاك تحكم في كل حاجه، كل حاجه معاك تحكم فيها. ممكن اديله بلور، يعني ممكن اجي هنا اديله بلور. طبعا الدروب شادو بتاعي كبير قوي، هاجي على الديستانس دي اقلله كده. هو بقى كده هيفضل ياخد المات، يعني حتى بص المات بتاع الشادو او الالفا بتاعت الشادو مهما اعمل في الشادو هيفضل ياخد الالفا بتاعت الشادو. ممكن نجيب دول هنا كده، اجي على البلور دي كده ازود البلور شويه، هتلاقي بص بيحصل بلور للتكتشر زي ما انت عايز بقى. اعمل بقى يعني، اظن كده حلو يعني، والله اظن كده كويس. ناقص بعد كده الانيميشن. ممكن نجيب ترانسفورم. طبعا انت هتظبط الانيميشن بقى بتاعك، تاخد وقتك في الانيميشن، عشان لو انا فضلت اعمل انيميشن هناخد وقت كبير جدا. هاجي اصغر السايز كده، تعال نعرض كده، هتلاقي الصوره بتاعتي بتصغر كده، استحسن ما اصغروش جامد. هاجي على الايدجز اخليها ميرور بحيث ان هو يعمل لي الايفكت ده. بعد كده اعمل كي فريم على السايز، عند فريم 20 او فريم 30 مثلا. بعد ثانيه ارجع السايز زي ما كان، اكبره شويه. هاجي على السبلاين بتاعه الترانسفورم، اخلي الحركه بتاعتي بالشكل ده، بالشكل ده. بص كده بقى معايا حركتين. محتاجين طبعا نعمل ريندر كاش، لكن اظن الحركه وضحت قدامكم. يستحسن بعد دي نخلي الزوم يكمل بالشكل ده، يبقى معانا الحركه بالشكل ده كده. لكن طبعا السبلاين باظ، فهنقلل دي كده كده، هيبقى معانا الانيميشن بالشكل ده. مش محتاج ولا يعني، الافكت خفيف حتى على الجهاز. اظن كده الدنيا تمام خالص. طبعا موضوع الشادو ده هو ما كانش احسن حاجه وما كانش عامله في الفيديو، مش بيديك احسن شكل، لكن انا قلت اشرح دي برضو لو حد عايز يعرفها. هنسيبه كده. ناقص ايه تاني؟ ناقص ان احنا نعمل حاجتين. هنيجي على الافكت اللي احنا عملناه اللي هو ده، هنضيف ديسبليس هنا كده ونضيف عليها فاست نويز. طبعا كده الديسبليس هتأثر على كل اللي وراها ده، مش هتأثر على الصورة بتاعتنا ولا الشادو ولا اي حاجة. الفاست نويز دي هنقلل الديتيلز، نقلل ولا نزود الكونتراست ونقلل البرايتنس كده. نقلل الكونتراست حاجة بسيطة، نقلل السكيل، نلعب في السيس ريت ده شوية. ممكن الديتيلز نقللها تاني، الكونتراست ده نقلله تاني، نوصل لحد مثلا الشكل ده. اظن كده كويس. ممكن نديها بلور للفاست نويز بحيث ان الالفا بتاعتنا بالسالب، انا مش عايزها بالسالب. اقلل الكونتراست شوية، ازود البرايتنس كده مثلا. اظن كده كويس. واجي على الديسبليس اعلي الاوفست حاجة بسيطة، اعلي بقى ايه الريفريكشن سترينز، ده هيديني الفعكشة دي، هعليه حاجة بسيطة خالص كده مثلا. أظن كده كويس، هيديني الشكل عامل كده. ممكن أخلي الفاست نويز دي تتحرك من السيز ريت ده بحيث إن الإفكت يفضل يتحرك كده، بس أحسن نقلله شوية، نخليها discontinuous، هتبقى معانا بالشكل ده. ابدع بقى، أنا بوريك الفكرة وأنت ابدع. هنقفل الديسكونتينوس كده، بقت معانا الحركة بتاعة الباك جراوند او بتاعة الافكت بتاعنا بالشكل ده. تعال نطفي السي ثريد ده، مش عايزينها تتحرك، عايزينها تفضل كده. ايه اللي ممكن نعمله تاني في الافكت ده؟ ان احنا نضيف التكتشر. هنرجع دول كلهم كده ونضيف التكتشر على الباك جراوند بس. هنجيب التكتشر بتاعنا نوصله هنا كده، نعرض الميرج بتاعته، نجيب تكتشر كمان. هنيجي على الميرج بتاعة التكتشر، هنكبر التكتشر بحيث يغطي الصورة كلها. نيجي على الابلاي مود نخليه مالتيبلاي مثلا، ونقلل الجين كده. حلو. نيجي على التكتشر التاني نحطه هنا كده، ونيجي على دي نكبره كده ونخليه مثلا اوفرلاي ونسيبه كده. نيجي نعرض ترانسفورم، هنلاقي الصورة بتاعتنا موجودة بالشكل ده. نقلل ده كده شوية. أظن كده الدنيا زي الفل. ممكن نيجي نضيف التكست هنا كده بالشكل ده كده. هنكتب هلو، هختار الخط بتاعي. هكبر التكست شوية عشان تشوفه. هاجي على الشيدنج، هاجي على element رقم 4 بلو بوردر، هفعلها. هاجي على الكاركتر ليفل، اخليها تكست بحيث ان هو ياخد الكلمة كلها. ممكن اخليه راوندد حاجة بسيطة خالص، اتحكم فيه زي ما انا عايز. واقلل التراكنج بتاع الكلمة حاجة بسيطة، واغير اللون بتاعها للون الابيض، ولا هي لونها ابيض. هغير لون البوردر بتاعي، اخليه اللون ده، واتحكم فيهم هما الاتنين من اللاي اوت. لو انا غيرت الكلمة بتاعتي بص
هتلاقي دايما البوردر موجود عليها. ممكن اعمل كي فريم واقرب كذا فريم عادي، واكتب مثلا هنا لايك. اظن لو انت بعد ده كله ما عملتش لايك فالشيطان هو اللي منع. ممكن نضيف بقى تيكتشر عليهم كلهم. تعال نجيب اي تيكتشر تاني، ده مثلا من هنا كده نضيفه هنا كده ونكبر كده، ده نخليه مثلا اوفرلي برضو ونقلله كده شويه، هيدينا تيكتشر. نقلل الجيم بتاعه شويه هيدينا الجمال ده. طبعا بقى الانيميشن بتاعك انت، الزوم ان بتاعك انت، اللعب في الإفكتات بتاعك أنت. يعني مثلًا تعالَ مثلًا نعمل الحركة اللي كنت عملتها، نخلّي الإفكت ده يختفي في الأول، وعند الzoom in اللي في الآخر دي نخلّيه يظهر، اللي هي كانت عند اسمه إيه، راحت فين الtransform، اللي هي كانت عند frame 30. نيجي نخلّي الإفكت ده يختفي ويظهر عند frame 30. بُص يا عم، هافعّل كل القرود dialect دول كده، هاحددهم كلّهم أهو، كلّهم نفس النود. هاجي في النسخة ال21 ديّة، في النسخة ال21 مش في النسخة ال20، هادوس على combine selected tool. دوست كده هيظهر لي الحاجات المشتركة ما بين كل النودات اللي أنا مختارها. هاجي أدوس key frame هنا، هاقرّب مثلًا حوالي 20 فريم والّا حاجة، هادوس key frame. هارجع للkey frame الأولاني واخلّي القيمة 0، فهيبقى معايا الإفكت بالشكل اللي بيكبر ده. طبعًا الإفكت ليه ظاهر؟ لإن أنا الdisplace عندي هي اللي مظهّرة الإفكت بعد ما أنا قلّلت الكمية بتاعته. ممكن برضه دي أخلّيها برضه بنفس النظام. إحنا بنعمل key frame عند الframe 30، آجي على الdisplace، آجي على الsetting دي كده بُص، أخلّي الblend 0، أقرّب key frame 1 وأخلّي الblend 1، هيبقى معايا الإفكت بالشكل ده. أو دي ممكن أعلّيها شوية كده مثلًا، أعرض كده، هيبقى معايا الإفكت بالشكل ده. ده أنت ممكن بقى تضبّط أمورك يعني، مجرّد إن أنا باورّيك الطريقة يعني. أنت جرّب زي ما أنت عايز واللي أنت عايزه تقدر تعمله. حركة الdisplace دي مش عاجباني، ممكن بقى أعملها بطريقة أحسن زي ما أنا كنت عاملها، أحدد كل الميرجات دي، وبرضه وأنا مفعّل الcombined selected tool. هاجي هنا هاعمل key frame على الblend أخلّيه 0، وآجي هنا عند الframe ده أعمل key frame هنا أخلّيه 1، هيبقى معايا الإفكت بالشكل ده. بُص، يعني لو جينا عملنا render cache بقى معايا الإفكت بالشكل ده. ممكن أسرّع الzoom in اللي في الآخر ده شوية، بحيث إن هو يبقى sharp كده، هيبقى معايا بالشكل ده. جميل، جميل، جميل. طبعًا بقى أنت حجم الحاجات دي، الاستروكات دي هتتحكم فيها من حجم القرود كده. بُص، كل قرود هتتحكم في حجم الstroke بتاعها. بعد كده هاضيف إفكت حلو جدًا اسمه stop motion. طبعًا الإفكت ده موجود في DaVinci عادي، لكن بنستخدم له plugin. هنحتاج نفتح الtemplate ودي بتظهر لنا الplugin اللي موجودة في البرنامج. آآ ظهرت أهيّة. في effect اسمه stop motion better، دي plugin ممكن أسيبها لكم في الdescription أو هتلاقوها موجودة على جروب التليجرام. هاخلّي الframe 15 frame، دي بتقلل لنا الframe rate بدل ما هو 30 بتاع الcomposition بتخلّيه 15. ممكن بقى تتحكم فيها زي ما أنت عايز. هابدأ render in place، طبعًا دي تقيلة شوية. render in place يستحسن نعمله من صفحة الdeliver. هو كده بيعمل render in place. تمام، تمام، تمام. أظن كده نتفرج على الحتة دي. بُص، جميل. عايزينه يخلّص render. طيب نستنى يخلّص render وبعدين نتفرج على الفيديو كله. طيب أظن كده هو خلّص render للحتة اللي إحنا عايزينها. هاجي هنا أدوس O وهاجي هنا أدوس I علشان الحتة دي من الtimeline هي اللي تتعرض. هادوس كده أعمل loop للعرض بتاعي. هو ده الفيديو بتاعنا. هتحس في تقطيع كده في الحركة، يعني بتقطّع كده حاجة بسيطة. طبعًا هتجيب بقى الsound بتاعك، الsound effect بتاعتك، وتبدأ تضبّط الsound effect والحركة على بعض، وتضبّط بقى الeffect زي ما أنت عايز وتعمل اللي أنت عايزه. معاك الحرية الكاملة في الموضوع ده. ده كان فيديو النهارده، يعني أتمنى تكونوا اتعلمتوا منه ولو حاجة بسيطة، وأتمنى لو أنت استفدت منه تعمل لايك وسبسكرايب في القناة. قولوا لي لو طريقة الشرح ديّة عجبتكم، يعني إن إحنا بنطوّل في الشرح وكده والكلام ده، وده طبعًا برضه هاعرفه من اللايكات ومن المشاهدات على الفيديو. أشوفكم الفيديوهات الجاية. ما تنسوش تصلّوا على النبي وتشتركوا في القناة وتدعوا لإخواتنا في غزة. أشوفكم الفيديوهات الجاية والسلام عليكم.